السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 3. ليكزيرسيس 3 هو هذا في 6 تاع لي كيسيون، وفي لا كيسيون 6 فيها ا و بي و سي. وفي لا فيديو اللي فات راه درت معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 2. نرجعوا دابا ليكزيرسيس 3 ونبداو لا كوريكسيون على بركة الله. Donc, عطاونا soit U est 1 la suite numérique définie par. Donc, l'exercice 3. قلنا soit U est 1 la suite numérique définie par. Donc, on a عطاونا U de 0 c'est 2. وعطاونا U est 1 plus 1 مديفينيها بحال هكا كتساوي هي 5 U est 1 moins 1 كلشي على U est 1 بلس 3. مزيان هادشي بوغ توت ان ابارتيال ل ان. معنى اخر لا سويت عندنا راه مديفيني على ان كامله. مزيان عطاونا سوا اف لا فونكسيون نيميريك ديفيني بار. عطاونا اف دو اكس لا فونكسيون مديفيني بحال هكا 5x موان 1 على x بلس 3. هاد لا فونكسيون راه قدرت تجبدوها وريسكم هي هادي، راه تمشي فين ما لقيتي يو لي ان غتعوضها باكس. دونك عطيناك 5x موان 1 على x بلس 3. مزيان هاد لا فونكسيون دي عطاونا مديفينيها بغينا نيتيديوها على 1 بلس لانفيني. مزيان نبداو بلا بروميير كيستيون. في لا بروميير كيستيون قال لك montrer que f est strictement croissante sur i et que f de i est inclus dans i. نبداو بديك strictement croissante. دونك الا كتلاحظوا معايا هاد لا فونكسيون هادي راها فونكسيون اوموغرافيك. علاش؟ لان كتكتب على شكل ax بلس b على cx بلس d. مزيان دونك هادي ملي تكون فونكسيون على هاد الشكل هذا نقدروا بلا ما نديروا لا فونكسيون ديريفي لا والو. دونك اش غنديروا هنايا؟ غادي نمشي نستعمل ديتيرمينون. دونك اون ديتيرمينون تاع لا فونكسيون اف كنحط هنا ا الكويفيسيون تاع اكس اللي هو 5، هنا بي هي موان 1، هنا كنحط الكويفيسيون تاع اكس في الدينوميناتور اللي هي 1 حيت الكويفيسيون تاع اكس هنا هو 1 و دي هي 3. مزيان نتمنى هادشي يكون مفهوم ونحسبو. كنديرو هدف هذا موان هدف هذا، هذيك الموان تاع القاعده 5 في 3 موان تاع القاعده 1 فوا موان 1. وعطينا 15 بلس 1 اللي هي 16. كي دايره 16 هادي ستريكتومون بوزيتيف. دونك لا فونكسيون غادي تكون الا كان ديتيرمينون ستريكتومون بوزيتيف لا فونكسيون كتكون ستريكتومون كرواسونت، كانت ستريكتومون نيجاتيف لا فونكسيون كتكون ستريكتومون ديكرواسونت. دونك f est strictement croissante sur i اللي هو l'intervalle 1 plus l'infini. Et comme f est homographique, donc elle est continue sur i. شنو هي اوموغرافيك؟ هي راه كا بارتيكولي تاع فونكسيون غاسيونيل. دونك قدرت هنا تقول غاسيونيل. اش هاد الاوموغرافيك؟ هي واحد الكا بارتيكولي، هي ملي تكون كتكتب على هاد الشكل هذا تيلكو سي ديفيرون دو زيرو. سي هو الكوفيسيون تاع اكس في الدينوميناتور. هادي راه نقدروا نقولوا عليها غاسيونيل، غير هي اوموغرافيك هي كا بارتيكولي تاع فونكسيون غاسيونيل. الا كانت كتكتب على هاد الشكل هذا تيلكو سي ديفيرون دو زيرو. مزيان alors donc il y a la fonction continue elle est i ou strictement croissante. Donc l'image de i il y a l'image de 1 plus l'infini. Donc la fonction croissante. Donc ما غاديش نقلب هنا داخله غندير ليماج وبالنسبه لبلس انفيني غندير لا ليميت.
علاش ما قلبتش لوردر؟ لان لا فونكسيون من هنا لهنا. علاش؟ لان اف اي كونتينيو سور اي و ستريكتومون كرواسون سور اي. داكشي علاش درت هادشي. كون ما كانتش كونتينيو ستريكتومون ما غاديش نلحق نطبق هادشي. ليماج تاع ان دوكا تعطينا ليماج تاع غنمشي هنا فين ما لقيت اكس نعوضها ب 1. دوكا تعطينا 5 موان 1 على 1 بلس 3. وهذه راه فونكسيون غاسيونيل. دوكا غناخذوا اكبر حد على اكبر حد. دوكا تعطينا هي لا ليميت بلس انفيني تاع 5 اكس على اكس. هنا غتمشي لنا هاد الاكس مع هاد الاكس. غتبقى لنا هنا غتبقى لنا هي 4 على 4. وهنا غتعطينا لا ليميت تاع 5 هي 5 اللي هي 1 5. وهاد 1 5 هذا راه تانكلو في اي. هاد لانترفال هذا 1 5. لانترفال 1 5 راه انكلو في لانترفال اي اللي هو هذا. دونك if de i est inclus dans i. مزيان. علاش؟ لان لانترفال 1 5 راه ضمن لانترفال 1 بلس لانفيني. داكشي علاش درت تما انكلو. تما هادشي يكون مفهوم. ندوزو لا دوزيام كيستيون. لا دوزيام كيستيون قالوا لنا تمايا مونطري كو بور توت اكس ابارتي لانترفال اي بان اف دو اكس موان اكس راه كتساوي داك اللي عجب تمايا. دونك سوا ديما ملي تبغي تبين شي حاجه فيها بور تو تبدا سوا اكس ابارتي لانترفال اي اللي هو لانترفال 1 بلس لانفيني. مزيان. قلنا نمشيو نشوفوا واش بصح خصنا نلقاو بان اف دو اكس موان اكس كتساوي داك اللي عجب تمايا. اف دو اكس موان اكس شنو هي؟ اف دو اكس راه هي 5 اكس موان 1 لو تو على اكس بلس 3. هادشي كامل غنقصو منو اكس. شنو غندير هنا؟ نحاول نوحد المقام. دونك هنايا هاد الاكس هادي نقدر ندير هنا سور 1 لان الدينوميناتور تاع اكس هو 1. دوكا تعطينا 5 اكس موان 1 فوا 1 اللي هي النيت موان اكس لو تو فاكتور تاع اكس بلس 3. هادشي كامل على هادشي فوا 1 اللي هي اكس بلس 3. مزيان. هي 5 اكس موان 1 موان اكس كاري موان 3 اكس لو تو على اكس بلس 3. شنو غندير هنايا؟ غنسبق هادوك اللي تعطينا موان اكس كاري 5 اكس موان 3 اكس هي بلس 2 اكس او موان 1 لو تو على اكس بلس 3. الا رديتو البال تمايا فاكتوري كاينه واحد الموان غادي نمشي نفاكتوريزي بالموان. ملي غنفاكتوريزي بالموان شحال غتبقى اكس كاري موان 2 اكس بلس 1. هاد الموان راه تاع كلشي حيت درتها قدام تاع هاد الكوسيون هذا اللي هي موان. اشنو هو داكشي اللي كاين في النوميناتور؟ راه هي ايدونتيتي روماركابل هي اكس موان 1 هما في الطريقه هنا لو تو اوكار. مزيان. قالوا لنا puis on déduire que pour toute x appartient à l'intervalle f de x est inférieur ou égal à x. Donc on a x appartient à l'intervalle il est l'intervalle 1 plus l'infini fermé في 1. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان x راه supérieur ou égal à 1. دونك غنحاول نشوف لو سين تاع هادشي. دونك غنمشي نشوف اكس بلس 3 غناجوتي هنا 3. علاش؟ لان عندي هنا اكس بلس 3. دونك باش نشوف لو سين تاع لا ديفيرونس خصني نشوف لو سين تاع هادشي. مزيان. غنشوف لو سين تاع الدينوميناتور. انا اجوتي هنا 3 وهنا 3 غتعطينا هنا 4. علاش؟ لان 1 بلس 3 هي 4 بلس 3. مزيان. اي كي داير هذيك او كاري ديما شي حاجه على بويسونس يكون هنا شي حاجه تاع كيكون بوزيتيف. مزيان. الور دابا كي داير هادشي بوزيتيف. هذا بوزيتيف هذا بوحدو بوزيتيف وهذا بوزيتيف. علاش؟ لان سوبيريور من 4. دونك بوزيتيف على بوزيتيف غيعطينا بوزيتيف. مزيان. وكي داير مع هاد المو غيعطينا كلشي نيجاتيف. دونك هادشي كامل راه انفيريور ايكال 0. علاش؟ لان هذا بوزيتيف على هذا بوزيتيف غيعطينا بوزيتيف. ولكن مع هاد المو هادي غيعطينا هادشي انفيريور من 0. وشنو هو هادشي؟ راه هي شنو هو هادشي كامل؟ راه هي اف دو اكس موان اكس.
دونك اف دو اكس موان اكس راه انفيريور ايكال 0. اش كيعني هادشي؟ ايوا رجع دابا اكس لهاد الجي. دوك تعطينا اف دو اكس اي انفيريور من اكس. هادشي بوغ توت اكس ابارتي لانترفال اي. نتمنى هادشي يكون مفهوم. ندوزو لا تخوازيام كيستيون. La troisième question, elle montre que pour tout n appartient à n, il est n supérieur strictement à 1. Montrons que pour tout n. Donc, أول حاجة غنبدا بها la réponse تاعي هي soit n appartient à n. كيفاش غنديرو لهادشي؟ غنديرو ريفيرونس. واخا نمشيو نديرو ريفيرونس. نحيد هادشي. دونك مونطرون بار ريفيرونس que pour tout n appartient à n, il est n راه supérieur strictement 1. دونك اول ايطاب كنديروها في الريكيرونس هي الفيريفيكاسيون ياك. قلنا اول حاجه غندير هي اصغر عدد ولا ابسط عدد باش اللي ممكن ندير الفيريفيكاسيون هو اصغر عدد كاين في اللي هو 0. دونك كي داير اي 0 شحال كتساوي اي دو 0؟ اي دو 0 راه كتساوي 2 راه كاينه في ليكزيرسيس. وكي داير 2 راه سيبيريور ستريكتومون 1. دونك كي داير هاد البروبريتي راه صحيحه بالنسبه لان ايكال 0. دونك هاد لا بروبريتي ولا هاد لينيغاليتي اي فغي بوغ اشنو؟ بوغ ان ايكال 0. ليتاب الثانيه هي ليبوتيز دو ريكيرونس. دونك هنا غندير سوا انفيكسي واحد الان كان سيبوزون كو غنسيبوزي بان يو لي ان راه سوبيريور ستريكتومون 1. واش غنمونطري هاد لا بروبريتي بوغ ان ايكال ان بلس 1. بنا اخر غنمشي فيما لقيت ان غنعوضها بان بلس 1 اي مونطرون كو يو لي ان بلس 1 راه سوبيريور ستريكتومون 1. قلنا علاش قلت هنا قلنا؟ لان سيبوزيتها بانها فري. لا كيستيون شنو هي؟ اشنو غندير لي يو لي ان باش نلقى يو لي ان بلس 1؟ شنو غنديرو لي يو لي ان باش نلقى يو لي ان بلس 1؟ الا لاحظتوا معايا هنا نرجع لهنا. اشنو درنا هنا ليو لي ان؟ ضربناها في 5 نقصنا منها 1 ودرنا على يو لي ان بلس 3. وراه هذه هي اف تاع يو لي ان. هادشي هذا راه هو اف تاع يو لي ان. نتمنى تكونوا فهمتوا هادي. دوكا شنو غندير ليو لي ان باش نلقى يو لي ان بلس 1؟ غادي ندخل اف. دونك غندخل هنا اف، غندير هنا اف دو 1 وغندير هنا اف تاع يو لي ان. لا كيستيون هي واش غنخلي لوردر هو ولا غادي نبدلو؟ لوردر غادي يبقى هو النيت. علاش؟ انا نقول علاش. كار نورمالمون هنا كار اف اي ستريكتومون كرواسونت سور اي. شنو هو اي؟ هو من ان لفوق. راه هادشي هادو بجوجهم هاد لي فاريابل هادو راه ابارتي لهاد لانترفال. مزيان. اشنو هي اف دو 1؟ اف دو راه قبيله حسبناها، سمحوا لي عافاكم. اف دو 1 شتي حسبنا اف دو لقينا هي 1، هي كط على كط اللي هي 1. دونك اف دو 1 هي 1 و اف تاع يو لي ان راه هي يو لي ان بلس 1. دونك اشنو؟ دونك انا مونطريت هادي. دونك 1 راه انفيريور ايكال من يو لي ان بلس 1. لا تخوازيام ايطاب في الريكورونس هي الكونكليزيون. Donc, d'après le principe de récurrence
On a pour tout n appartient à n, u li n est supérieur strictement à 1. تمنى هادشي يكون مفهوم. قالوا لنا في لا كاتريام كيسيون مونطري كو لا سويت u li n est décroissante. اسمحوا لي عفاكم. قالوا لنا مونطري بأنها décroissante puis on déduire que elle est convergente. مزيان مونطريوها بأنها croissante. Donc soit واحد ل n appartient ل n. On a شنو عندنا؟ On a pour tout x appartient ل i اللي هو الانترفال 1 بلس لانفيني. حلو تبعوا معايا فاكم، ركزوا معايا هنا. On a f de x est inférieur ou égal à x. معنى اخر ديك الاكس هذه صحيحه لاي حاجه كاينه في الانترفال 1 بلس لانفيني. هذه شنو هي اكس؟ هي شي حاجه في الرياضيات. هذه راها فري، هذيك الاكس عندي الحق نعوضها باي حاجه، غير هو خص ديك الحاجه تكون ابارتي لهاد الانترفال. قلنا دابري لا كيسيون 3 شنو مونطرينا في لا كيسيون 3 بان بوغ توت ان ابارتي لان شنو عندنا يو لي ان راه سوبيريور ستريكتومون 1. معنى اخر هادي يو لي ان راه كاينه في هاد الانترفال هذا. علاش دوكا اش امبليك هادشي؟ كي امبليك بان يو لي ان راه ابارتي لانترفال اي اللي هو الانترفال 1 بلس لانفيني. مزيان. دوكا شنو غندير؟ غادي نمشي نطبق هذه ماشي بالنسبه لاكس، بالنسبه ليو لي ان. علاش؟ لان يو لي ان راه هذاك اكس نقدر نعوض به يو لي ان. علاش؟ لان يو لي ان راه كاينه في هذا الانترفال هذا. دونك ملي غنعوض اكس بلي اش غنلقى بان اف تاع يو لي ان est inférieur ou égal à u لn. وشنو هي اف تاع يو لي ان؟ راه هي يو لي ان بلس 1. نقدر نحبس هنا نقول راه ديكرواسونت ولا نقول بان لا ديفيرونس، حيت في الغالب نتوما كتطبقوا لا ديفيرونس. رجع دابا هادي يو لي ان تجي غتولي موان يو لي ان انفيريور من زيرو. هادشي بوغ توت ان ابارتيان لان. دونك لا ديفيرونس سي نيجاتيف. دونك اش غنقول؟ دونك لا سويت يو لي ان ديما لا سويت عافاكم اونتر بارونتيز مالها اي ديكرواسونت. مزيان. قالوا لنا بوي اون ديدوير كي لي كونفيرجونت. شوفوا معايا هادي بوغ توت ان ابارتي لان اون ان ايت انفيريور ستريكتومون يو لي ان. اش كتعني هادي؟ كتعني بان هادي هي لا نوسيون تاع مينوري. دونك اشنو لا سويت يو لي ان مالها اي مينوري بار 1. مزيان. دونك لا سويت عندنا مينوري واشنو اخر اي ديكرواسونت. نزيد هنا on a هاد جوج تاع لي كونديسيون. Donc d'après le théorème de la convergence monotone, la suite ULN est convergente. Donc d'après le théorème de la convergence monotone, ULN est une suite. ULN est convergente. شنو هي كونفيرجونت؟ هي زعما لا ليميت تاعها تنغيال ابارتين لان. مزيان. ندوزو لا سانكيام. هادشي بعدا التيوريم هاهي اللي باقي ما عرفش التيوريم
اسمحوا لي غادي نسالي واحد شويه فين هي دي التيوريم اش كتقول لنا بان تو سويت كرواسونت ماجوري غتكون كونفيرجونت. هنا طبقنا دابا لا دوزيام هاد ليطوال الثانيه تو سويت دي كرواسونت مينوري كونفيرجونت. عندنا لا سويت دي كرواسونت و مينوري دونك دابري لو تيوريم دو لا كونفيرجونس مونوطون لا سويت اللي عندنا هنا في هاد الحاله كونفيرجونت. فين هو ليكزيرسيس؟ هو هذا. دا قالوا لنا كالكولي لا ليميت دو لا سويت لي ان. مزيان. Donc, 5e question. On pose L égale à la limite à ULN. حيت عندنا لا سويت راه كونفيرجونت. هاد L هادي غتكون ابارتين ل R. Et comme pour tout n appartient à n, شنو عندنا؟ عندنا ULN راه supérieur strictement 1. Donc اشنو لا ليميت تاع يو لي ان عافاك ملي تكون عندك شي انيغاليتي بحال هكا ملي تكون فيها ستريكت ملي دوز عافاك لا ليميت رجع او ايغال. دونك لا ليميت تاع يو لي ان بلس لانفيني غادي تكون سيبيريور ايغال 1. بمعنى اخر اشنو هي لا ليميت سميتها ال. دونك ال غادي تكون سيبيريور ايغال 1. مزيان. بمعنى اخر L est appartient à I. حيت supérieur puisque هنا L supérieur égal à 1 شنو هو الانترفال I؟ هو من 1 plus 100. دونك راه L appartient ل I. دونك الا لاحظتوا معايا راه وجدنا كاع لي كونديسيون تاع واحد لا بروبوزيسيون عندنا هي هاد لا بروبوزيسيون هادي. دونك هاد لا سويت راه كتفيريفي كاع اخر حاجه مونطريتها بان L appartient ل I. دونك عندنا لا سويت عندنا واحد الاف كونتينيو على الانترفال اي. عندنا لا سويت يو لي ان مديفينيا باف تاع يو لي ان بلس 1 هي اف تاع يو لي ان. عندنا لا سويت مونطريناها بانها كونفيرجونت فيغ واحد ل وديك اخر حاجه مونطريتها هي بان ال راه ابارتين. ها هي علاش لان ال راه سوبيريور ايغال دونك راه غتكون ابارتين لانترفال. دونك نطبق دابا البروبوزيسيون. دونك البروبوزيسيون شكون تقول لنا الور ال شنو هي ال اي سوليوشن دون اي de l'équation f de x égale à x. Donc غنمشي ندير لا ريزوليوشن تاع l'équation f de x égale à x. سمحوا لي عافاكم نبدل الورقه. دونك اشنو غنطبق هاد لا بروبوزيسيون هذا. دونك اش غندير هنا سوا واحد الاكس ابارتيان ل اي. علاش؟ لان بغيت ندير لا ريزوليوشن تاع l'équation f de x égale à x غير في الانترفال اي. غير في الانترفال اي ماشي في ار كامله لا غير في هاد الانترفال اي. On a f du x égale à x. انا اللي كيهمني هو نوصل لا سوليسيون. دونك غنحاول نمشي غير بلي زامبليكاسيون واللي دار لي زيكيفالونس ماشي مشكل حتى هي صحيحه. انا الهدف تاعي هو نلقى اكس دونك نقدر نمشي غير بلي زامبليكاسيون. دونك اشنو هي اف دو اكس؟ نرجع هنايا اف دو اكس. شنو هي اف دو اكس؟ هي على اكس بلس 3 هادشي كامل ايكالا اكس. علاش؟ لان درت هنا ايكال اكس امبليك دونك 5x moins 1 ايكال اكس لو تو فاكتور تاع اكس بلس 3. ديما ملي تكون عندك شي ايكواسيون حاول تحيد داك الكوسيون. دونك عطاتنا 5x moins 1 x فوا x هي x كاري بلس 3x. نخلي هاد x كاري ما نجيبش هادشي هنا نحاول ندير هادشي لهنا. دونك نخليه هنا زيرو. دونك عطاتنا x كاري بلس 3x. هادي ملي غتولي موان 5x وهاد موان زا ملي غتمشي غادي تولي واقيلا بلس 1. مزيان. دونك ها هي اكس كاري هنا غتعطينا راه ماشي جد هادشي لهنا لا هادشي كامل في الاخر غندير ايكالا 0. 3x موان 5x هي موان 2x و بلس 1 هي غير هنا الا كانت ا ايكالا بي راه بي ايكالا ا غتوصل هنا وغتحصل. علاش؟ لان عندك ايكواسيون دو دوغري 2. دونك اش غندير لاحظتوا هادي راه ايدونتون ماركابل هي اكس موان زا لو تو او كار ايكالا 0. اش امبليك هادشي؟ كيمبليك بان اكس ديما ملي تكون عندك اكس او كاري ايكالا 0 هادشي راه امبليك ان اكس ايكالا 0. دابا اكس عندي هي اكس موان زا الصغيره
égale à 0 implique أن x égale à 1. Donc la solution تاع l'équation f de x égale à x dans l'intervalle راه هو نقدر نكتب هنا s égale à la singleton 1. Donc d'après ديك la proposition la limite تاع u n égale à l شنو هي l هي de la solution هي 1. نتمنى هادشي يكون مفهوم ونرجعوا ليكزيرسيس تاعنا. دونك كالكولي لا ليميت دو لا سويت هي لقينا هي ال ايكال 1. ندوزو دابا لا سيزيام كيستيون. سبق لي راكم ورقه جديده. مزيان خاويه. سيزيام كيسيون قال لك بوغ توت ان بارتي لان. دونك هنا شنو غنديروا باش تعرفوا شنو هو البرانسيب تاع ليكزيرسيس؟ هو غادي نحاولوا نلقاو نغوتروفيو لا ليميت. شوفوا معايا لا كيسيون سي هي غوتروفي. غادي نحاولوا نلقاو نمونطريو بان لا سويت يو لي ان اي كونفيرجونت بحال قلتي بميثود اخرى. غادي نوتيليزيو هنا لا سويت في لي ان. دونك في الاخر غادي نلقاو بان في الاخر عاوتاني غادي نلقاو لا ليميت بطريقه اخرى. غادي نمونطريو بان لا سويت يو لي ان اي كونفيرجونت ولكن بطريقه اخرى وخصنا نلقاو عاوتاني لا ليميت ايكال. دونك نحط لي دوني اللي عندنا. قلنا بوغ توت ان بارتي لان عطاونا واحد لا سويت في لي ان. شنو هو لو تيرم جينيرال تاعها؟ في لي ان ايكال شنو؟ ايكال 1 على يو لي ان موان زان. مازال هاد الموان زان راه ماشي نقصناها من هاد الان، راه ماشي نقصناها من ان، لا نقصناها من يو لي ان كامله. مزيان نمشيو للبتيتا. قالوا لنا مونطري كو لا سويت في لي ان اي اريثميتيك دو ريزون ار ايكالا 1 sur 4. دونك شوفوا معايا اللي باقي ما عرفش لا ديفينيسيون تاع لا سويت اريثميتيك غادي نرجع معكم لهنا. دونك اون ديكو لا سويت واحد لا سويت يو لي ان اي اريثميتيك فوقاش الا كان هاد لا ديفيرونس بوغ توت ان بارتيال الدومين دو ديفينيسيون تاع لا سويت اللي هو في هاد الحاله ان كامله. دابا هذاك لانترفال ماشي لانترفال هذاك راه دومين عندنا هو ان. الا كان هاد لا ديفيرونس هذا ايكال ان ريال انديبوندون دو ان. دونك غنمشيو نحسبوا هاد لا ديفيرونس. غير هنا لا سويت ماشي سميتها يو لي ان، هنا في هاد ليكزومبل سميتها في لي ان. علاش؟ لان في لي ان هي اللي قالوا لنا مونطرو بان لا سويت اريثميتيك دو ريزون ايكالا 1 sur 4. دونك قلنا دونك غنبدا عاوتاني سوا ان بارتيال ان. نقول لكم اشنو غنمونطري. مونطرون كو اشنو قالوا لنا مونطرو بان في لي ان ايت اون سويت اريثميتيك دو ريزون ار ايكالا 1 sur 4. مونطرون كو اشنو خصنا نمونطريو؟ مونطرون كو بان في لي ان بلس 1 موان في لي ان ايكالا 1 sur 4. الا مونطرينا هاد الشيء غنقولوا دابري هاد لا ديفينيسيون هادي اللي قدامكم غنقولوا بان في لي ان ايت اون سويت اريثميتيك دو ريزون غنكونوا جاوبنا على بتيت ا. مزيان دونك غنمشي حنا نحسب هاد لا ديفيرونس هادي خصك تمونطري هادي بوغ توت ان بارتي لان. داكشي علاش بديت لا ريبونس بسوا ان. هادشي بوغ توت هادشي هو اللي خصنا نمونطريو. داكشي علاش بديت لا ريبونس بسوا ان بارتي لان. هادي ترجمتها زعما داكشي اللي بغيت ندير. هاد لا ديفيرونس بوغ توت ان بارتي لان. اون في لي ان بلس 1 موان في لي ان. فين هو هاد العجب هذا؟ مزيان دونك هنا عطاونا غير في لي ان وهنا انا باغي في لي ان بلس 1. دونك غنمشي لهنا فيما لقيت ان غنعوضها ب ان بلس 1. دونك غتعطينا 1 على يو لي ان بلس 1 موان زان. وما تنساوش غنقصوا في لي ان. شنو هي في لي ان؟ هي هادي. ردوا البال ديك الناقص كنكتبها شويه طالعه باش ماشي يسحبك واش هذه هي يو لي ان موان زان. لا هادي راه تا ندير يو لي ان عاد نقص منها واحد. فرقوا بين هادي وهادي. هادو راه ماشي بحال هنا هاد الان نقصناها من ان وهنا هاد الان راه نقصتها من يو لي ان كامله. اشنو غندير هنايا؟
هنا عندي يو لي ان وهنا يو لي ان بلس ان. دونك باش الحساب يكون هو هذاك غنمشي لهادي يو لي ان بلس ان غنعوض داكشي اللي كتساوي يو لي ان بلس ان. راه شحال كتساوي؟ هي 1 على واقيلا كنظن فايت حسبت هاد الحساب هذا. هادي يو لي ان موان زا لا ما درناش. واخا شنو هي يو لي ان بلس ان؟ هي 5 يو لي ان موان زا لو تو على يو لي ان بلس 3. هادشي كامل غنقسم منه موان زا موان 1 على يو لي ان موان زا. دونك انا غنحاول نوحد المقام. هي 5 يو لي ان موان زا موان هادشي موان زا في هادشي. دونك عطاتينا موان يو لي ان و موان زا في بلس 3 هي موان 3 لو تو على مزيان. دونك هذا اش غندير هنايا؟ هادي هنايا غنطبق هاد القاعده هادي ا على بي ولا ا على بيس. بلا ما ندير ا غندير هنا ان حيت عندي ان. دونك ان على كلشي على بي اش كتساوي؟ راه هي سي على بي. دونك غتعطينا هي يو لي ان بلس 3. شوفوا ديك الزائد كنكتبها بعيده على ان باش ما يجي يسحب لك راه يو لي ان بلس 3 باش ماشي يسحب لك هي هادي يو لي ان بلس 3 لا. المهم حيد دابا هادشي هادكم ما ديروا هادشي. دونك نمشي هنا نحسب 5 يو لي ان موان يو لي ان هي 4 يو لي ان و موان زا موان 3 هي موان 4. الا رديتو معايا البال هنا عندي يو لي ان موان زا وهنا عندي اشنو باقي خصني نوحد المقام. دونك غنمشي هنايا وغادي نضرب في 4. ولكن الا ضربت هنا في 4 خصني نضرب هنا حتى هنا في 4. غنضرب هنا في 4 وهنا في 4 مزيان. دونك عطينا موان ها هي 4 على 4 يو لي ان موان 4. وحدت المقام. دابا عندي مقام واحد غادي نحتفظ به مزيان. هي 4 يو لي ان موان 4 مزيان. دونك يو لي ان اشنو غندير دابا؟ يو لي ان ها هي يلا حسبوا معايا هنا شحال عطاتينا موان 4. 3 موان 4 هي موان زا. دونك هي يو لي ان موان زا لو تو على غادي هنا نفاكتوريزي ب 4 غتعطينا هي يو لي ان موان زا. عندك هادشي راه ديفيرون دو زيرو. دونك عندي الحق نسامبليفي غتعطينا هي 1 سور 4. دونك هاد لا ديفيرونس هذا راه ايكال 1 سور 4. لقينا هنا 1 سور 4. دونك اش غنقول على في لي ان اون سويت اريثميتيك دو ريزون q égale ولا r égale 1 sur 4. Donc VLN est arithmétique d'horizon r égale à 1 sur 4. تمنى هادشي يكون مفهوم. ندوزو لبتيت بي. بتيت بي قالوا لنا اكسبريمي في لي ان بوي يو لي ان اون فونكسيون دو ان. نبداو في لي ان تما راه كاينين جوج تاع لي كيسيون. هي اكسبريمي في لي ان اون فونكسيون دو ان و اكسبريمي يو لي ان اون فونكسيون كاينه يو لي ان و في لي ان. بنأخر لي تيرم جينيرال تاع لي سويت اللي عندنا في ليكزيرسيس. نبداو بفي لي ان. ردوا البال تما قالوا لنا بوي دونك ضروري خصك تبدا في لي ان. كي داير لا سويت في لي ان on a la suite ديما اللي ندير لا سويت اونتر بارونتيز هكاك اي اريثميتيك دو ريزون ار ايكال 1 سور 4. الوغ اش كيعني هادشي؟ شوفوا معايا دابا غنرجع الناس اللي باقيين تالفين غادي نرجع لهم نحط لهم القاعده باش نطبقها مزيان. شوفوا معايا ملي تكون عندي شي سويت propriété. Si la suite ULN est une suite arithmétique de raison R, alors pour toute n, donc alors pour toute n où P appartient, شنو هو الدومين فين مديفيني لا سويت؟ لا سويت عندنا راه مديفيني لا سويت في لي ان راه مديفيني على ان. دونك داك اي راه هو ان او كاري. علاش هنا ان او كاري؟ لان عندي جوج تاع عندي كوبل جوج تاع لي فاريابل.
دونك في لي ان لا سويت تما سميتها او، دابا هنا سميتها في. مزيان، كتساوي في لي بي بلس ان موان بي فوا ار. دابا ار هو 1/4. دابا هنا هما قالوا لنا اكسبريمي في لي ان اون فونكسيون دو ان. دونك ديك بي خصني نحيدها، خصني نخلي غير ان. هذيك بي غنمشي نعطيها شي قيمه بور، غنعطيها اسهل اصغر قيمه هي زيرو. بور بي ايكال زيرو غادي نلقاو اون تروف كو، غادي نلقاو بان بور توت ان، علاش؟ لان بي عطيتها قيمه غتبقى ليا غير ان. بور توت ان ابارتيال ان غادي نلقاو بان في لي ان ايكالا شحال عطيت البي؟ زيرو. في لي زيرو بلس ان ناقص زيرو هي ان، ان ناقص زيرو راه هي ان فوا ار. مزيان، دابا غنمشي نحسب شنو هي في لي زيرو. ما تنساوش في لي زيرو شنو هي. في لي زيرو هي غنمشي لان وغنعطيها زيرو. دوك عطينا واحد على او لي زيرو موان زان. مشيت لهنا فيما لقيت ان عطيتها زيرو. مزيان، بلس ان شنو هو ار؟ هي 1/4. اشنو هو او دو زيرو؟ او دو زيرو معطيه هو 2. هنا ان في واحد هي ان على 4. دوك تعطينا هنا واحد على واحد اللي هي واحد. دوك عطينا واحد زائد ان على 4. دونك هذا هو لو تيرم جينيرال تاع لا سويت في الان. هادشي بوغ توت ان ابارتيان لان. نتمنى هادشي يكون مفهوم عندكم. نرجعوا لا سويت عندنا نشوفوا لا كيسيون بروش شنو هي. بوي ديتيرميني في لي ان اون فونكسيون دو ان. دابا غندوزو لو لي ان. قلنا في لي ان كتساوي واحد على او لي ان موان زان. شنو انا باغي دابا او لي ان. دونك غندي هادي لهنا وهادي هنا. دونك عطاتنا او لي ان موان زان. الى عندك ا على بي كتساوي اكس، دونك هادي راها ايتيكيفو ا على اكس كتساوي بي. كتبدل البلايص تاعها، كتجيب هذا ودير هذا. داكشي اللي درت هنايا. دونك بدلت البلايص هادو. دونك عطاتنا واحد على في لي ان. دونك شنو هي او لي ان؟ هاد الموانزه غتمشي لهنا غتولي بلس 1. دونك عطاتنا هي واحد على في لي ان بلس 1. دونك شنو هي او لي ان فونكسيون دو ان؟ الا بديت البارح لقينا هنا في لي ان فونكسيون دو ان. دابا غنلقاو عاوتاني او لي ان. شنو غندير؟ غنمشي نعوض في لي ان. دونك عطاتنا واحد على واحد زائد ان على 4 هادشي كامل بلس 1. دونك حنا لقينا دونك هذه هي بوغ توت ان ابارتيال ان. مزيان، دابا ندوزو لبتيت سي. بتيت سي هي retrouver la limite de la suite ULN. Retrouvant la limite plus l'infini تاع ULN شحال كتساوي. نحاولوا نقلبوا عليها. On a la limite plus l'infini تاع ULN égale la limite plus l'infini. ما تنساوش راه الله لقينا ULN. دوك غنمشي نعوضها. الله لقينا ULN هاهي. دوك غنمشي لهاد ULN وغنعوضها. دوك عطينا واحد على واحد زائد ان على 4 بلس 1. دونك لا ليميت عطاتينا 0 بلس 1 اللي هي 1. انا نقول لكم علاش. car la limite plus l'infini تاع 1 plus 1 على 4 غتعطينا هادي plus l'infini. دوك غتعطينا 1 على plus l'infini اللي هي 0 وغتبقى لنا هاد الان. لا ليميت تاع هادي راه كتقرب لبلوس لانفيني. دونك 1 على بلوس لانفيني غتكون لا ليميت تاعو هي 0
وما تنساوش هاد الان راه غادي تبقى. دونك 0 بلس 1 هي 1. دوكا حنا لقينا ميم ليميت اللي لقينا قبيله اللي هي اللي لقيناها هي 1. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم ليكزرسيس 4. ليكزرسيس 4 بحال ليكزرسيس 1 غادي يوتيديو ديك لا سويت بتروا تاع لا ميثود. في كل كيسيون في الان في لا كيسيون 1 غنديرو ميثود، في لا دوزيام كيسيون غنديرو ميثود، وفي لا تخوازيام كيسيون غادي نوتيليزون لا فونكسيون اف. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.